Good morning أنتوني، كيف حالك؟ صباح الخير جميعا. أنا اسمي سالم نفاع من الجمعية الملكية لحماية الطبيعة. احنا انبسطنا فيك جدا بالأزرق. لسه ما بلشنا رحلتنا، راح نروح نشوف المحمية المائية، نتعرف أكثر على المحمية، شو فيها وشو عم نعمل فيها أكثر. أول شيء احنا الجمعية الملكية لحماية الطبيعة. الجمعية الملكية لحماية الطبيعة تأسست عام 1966 من قبل مجموعة من الصيادين. تأسست لحماية الطبيعة تم إنشاء 11 محمية في الأردن بمساحات كثير مختلفة. واحدة منهم وأقدمهم هي محمية الأزرق المائية محل ما إحنا هلا موجودين، وعندنا محمية الشومري، عندنا محمية غابات عجلون، عندنا محمية غابات دبين، عندنا واحدة من أحدث المحميات اللي هم محمية برقع الطبيعية. تبليشة رائعة، بيرفكت ستارت. من الوعي من 5:30، السما اللي بتعقد، الطقس اللي كتير حلو، الأجواء الرائعة، الألوان والغيوم التوب نوتش. مارك، هلو نمت منيح. شو هني الويتلاندز أو بالعربي؟ المستنقعات أو المناطق الرطبة. فهن من أهم ايكو سيستمز بالعالم كله. يعني تقريبا 40% من كل النباتات بالعالم موجودين بالويتلاندز. التنوع البيولوجي اللي فيهم خيالي. بس هيك الويتلاندز مهمين لنا كبشر. يعني هن بيأمنوا كتير من الفود اللي بناكله. مثلا 40% من المناطق المزروعة بويتلاندز مثل الرز وهيك هن بيعطوا الأكل للبشرية. من دون ويتلاندز المي تبعنا بتكون ملوثه، لانه هن عندهم مثل سيستمز بيعملوا فلتريشن للمي وبيرجعوا بتروح البوليوشن منها. من دون الويتلاندز بصير في عندنا كثير انجرافات للتربه وبصير في عندنا فلودنجز اكثر واكثر. نحن كتير مهم نحافظ على الويتلاندز ويبقوا ويتلاندز قبل ما يختفوا ونرجع نعمل افرس لنردهم. في اتفاقية اسمها الرامسار يلي انعملت بإيران، وهو الهدف منها كمان نحافظ على كل المستنقعات. هلا أكتر وأكتر عم بيصير في بلدان عم فيها مستنقعات عم بتصير محميات. يعني شغلة كتير مهمة نحافظ عليها، بس عم بيروحوا. مشان هيك الاتفاقية موجودة لنحافظ عليهم. الإنسان بده يفهم أهميتهم، بده يفهم أنه هولي إذا اختفوا وجودنا بيختفي، هالقد مهمين. وهيدا المطرح نحن فيه هلا بخبرونا عنه. نحن محمية الأزرق صار في شغل كتير كمان، يعني إذا بدك هي كلاسيه مثل ديزاستر إذا بدنا، لأنه وقتها عملوا عمان وكبرت المدينة اضطروا ياخدوا كتير مي من هون، لدرجة مش تشوف كيف بتصير الخبرية. أخذ هذا المستنقع 250 ألف سنة ليتكون. من 1960 أنجأ ب20 سنة اختفى تقريبا، بطل فيها مي، بطل فيه ولا نبع موجود هون طبيعي. هلا كل شيء عم بتشوفه مشكورين بالأردن هن عم بيرجعوا يردوا المي عليه، بس بيردوا 10 مليون متر مكعب من المي، هو كافي بس ليبقى 10% من شو كان من قبل. هلا تشوف قد ايه نحن كمان الاشياء بتصير بسرعه. في نوع سمكه نحن جايين نشوفها اليوم تقريبا اختفت، بطلت موجوده، بسموها السرحانه. اختفت كليا لحد ما عالم من النمسا لقى بيض بعد في منهم، يمكن لو فرقت معه شهر او شهرين كانت اختفت كليا، وما في منها بالعالم كله غير هون. وهيدا الهدف من زيارتنا، جايين نضوي على نباتات وعلى سمك وعلى اذا بدنا نقول حيوانات موجوده بس بالاردن، نتعرف على جمال الاردن من خلال هالاشياء. Amazing. أنا حازم الحريشة، مدير محمية الأزرق المائية. هاي المحمية طبعا هي أول محمية تنضم لاتفاقية مميزة اللي هي اتفاقية رامسار. موقع الآن مساحته كان 12 كيلومتر مربع، الآن توسع لصار 74 كيلومتر مربع. الآن المحمية كمان حظيت بإعلان دولي جديد اللي هو دخولها ضمن القائمة الخضراء التابعة للاتحاد الدولي لصون الطبيعة كأفضل الممارسات الإدارية على مستوى العالم.
المكان هو مهم على مستوى خلينا نحكي الآثار اللي موجودة فيه. في بعض المواقع الأثرية اللي موجودة داخل هذا المكان، مثل بسموها هون الدائرة الأموية. بلشنا إعادة تأهيل بعد جفاف الواحة بمطلع التسعينيات. بلشوا طبعا الهدف كان انه نرجع 10% من الواحة اللي كانت زمان. رجعنا بالفترة الأولى 5% من الواحة، وبعد هيك طبعا رجعنا خلال السنتين ثلاثة الماضيات رجعنا الجزء 10%. فالآن يعني اللي انتم شايفينه هو فقط 10% من اللي كان زمان بواحة الأزرق. تخيل بهذا المطرح بملايين السنين قد ايه قطع عصافير، لانه العصافير ما بتقطع فوق المي، سو بدهم مطارح مثل هيدا ليرتاحوا. تخيل قد ايه قطع ناس هون، كلهم بيروحوا من منطقه لمنطقه، بيقطعوا بالصحراء، وهذا كان المطرح الوحيد اللي كانوا يوقفوا ليشربوا مي. ب 250 الف سنه قد ايه قطع ناس وحضارات وهيك، وهذا المطرح معرض للخطر. لو ما في جمعيات مثل الجمعيه الملكيه لحمايه الطبيعه كان هذا المطرح بيروح. ما فيكم تتخيلوا قد ايه في عصافير كانت تقطع من هون بطلت عم تقطع. وهلا بدنا نحكي عن النباتات الموجوده بهذا المطرح ونتعرف عليها وحده وحده. So peaceful. تسمع الأصوات الرواق ولون الطبيعة بشكل مش معقول شو حلو. تمارس شفناها قبل مزهرة، والبايفا يحيي هون، هيدي كمان ايكو سيستم تبع الوتلاند دايما فيها نباتات. شيء رائع، وقديش فيها غنى الناس ما بتعرف عنه. أكيد أكيد. هذا المكان كمان مهم كثير للطيور المهاجرة. الأزرق يعني اشتهرت بالطيور، ويعني فيها أكثر من 350 نوع طير تم تسجيله داخل محمية الأزرق، أي ما يشكل ثلثي طيور المملكة الأردنية الهاشمية. بالأردن تسجل 435 نوع، داخل هاي المحمية لحالها 350 نوع تسجل بهاي المكان. والناس فيها تجي بهيدا البيت الصغير تتفرج عليهم تقعد 24 أكثر من بيت زي هيك، بيقدر يقعد ويعمل بيرد واتشنج للأنواع اللي بتيجي خلال اللي احنا الآن بفترة هجرة الربيع، وفي عندنا فترة هجرة الخريف. شو شايف عندك؟ عم تلهيني هلا انا على 300. هلا بتعرف شو 300؟ ها؟ تصور شي مرة فيها؟ اها مان شو قوية. هيدا النبتة اللي ورانا اسمها نيترازيا، هيدا الشيء نحن بنسميها اسبيس بيونير، يعني هي كثير مهمة لكل الايكو سيستم اللي هون. ليه؟ لأنه هيدا النبتة بتتحمل كثير ملوحة ونفس الوقت ولا شوية ملوحة.
فمطرح معين بتعيش مع التمارسك، مطرح معين فيها تعيش مع المي. لو ما هي موجودة كان كتير من الرمل بروح، هي بتساعد أن الرمل يبقى وين ما كان، ومن دونها هذا الإيكو سيستم معرض للخطر. بتعطي فواكه بيتاكل اسمها الغرقد. من هيدي النبتة كمان بتعمل فورماسيون اسمها نبخس، يلي هي مثل كأنها بتخلي دايما، مثل كأنها مخدة بتخلي الرمل يثبت دايما مطرحه. نحن هون عم نطلع على عجيبة من الطبيعة، لأنه هيدي السمكة الصغيرة تقريبا انقرضت لحد ما علماء شافوا بيض بعد بمطرح معين. لو ما شافوهم هول البيض كانوا الوحيدين بعد الباقيين، لأنه كل السمك الباقي مات. من هيدا البيض قدرنا نرجع نرد هيدي السمكة على الطبيعة، وهيدا الشغله لازم نتعلم منها. هي تعتبر الفرتبريت الوحيد المستوطن بالأردن بين كل الحيوانات يلي بالأردن. حلو كتير، حلو كتير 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 حلو. unexpected، ضروري الكل يجي يتعرف عليها، ضروري الكل يجي يعيش مع الطبيعة ويفهم أهميتها ومحافظ عليها.